بسم الله الرحمن الرحيم، بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. إخوتي، حابة نقدم مع الوجبات برك الخفيفة والسريعة مليحة في هذا الصيف، يحبوها بزاف دراري، حبيت نقدمها معاكم. هي وجبة سهلة وجد سريعة وجد اقتصادية. تبعوا معايا الخطوات للاخر تشوفوا كيفاش تجي. واحد الجواز، واحد الاكلة هايلة. عندي les frites قليتها كما موالفين نديروه les frites، بثلاث حبات بيض. عندي شوية تاع صدر دجاج وفلفله طرشي قطعتها هكا، ثاني عندي طماطم حبه قطعتها هكا، وبصله ثاني ربيتها. عندي هنايا les épices كيما تحبوا، لكم الاختيار نتوما. انا درت هنايا فلفل كحل وكركم، زنجبيل، تاني شوية كمون وكزبر مرحي، فلفل عكري وطماطم صبرة وقرصة ملح، زيت نباتي تاني للقلي. هذو هما المكونات. ان شاء الله يا رب تنال اعجابكم. ايا ارواحوا تشوفوا كيفاش نديروها. في كسرونه ولا في مقلاة نديرو زيت نباتي شوية، نشعل النار، نبدا في بصله مع حبه طماطم، هكذا، وقرصة ملح. هذو هما اللي راح نسبق فيهم. نضيف هنا شوية تاع الملح هكذا، نخليها تقلى شوية برك. نضيف صدر الدجاج. صدر الدجاج اللي ما عندوش معليش يدير مكعب جومبو، تجي تاني بنينه نفس البنه هكذا، يعني سهلة واقتصادية بزاف ومليحه توالم لهذا الصيف. بعد ما تقلات شوية نضيف صدر الدجاج هذاك مع فلفل طرشي، اللي يحب الحار يدير الحار هكذا. هكذا نحركهم مليح ونزيد les épices ونغطيهم يتقلاو مليح، ما نديرش الماء غير في الزيت هكذا. نخلطهم مليح، ندير دوك les épices هذوك ونغطيها. هي بالخف وجبة سريعة، ولا أسرع من هذه الوجبة، ولا أسهل ولا ألذ، يحبوها بزاف ولادي. كل مرة نعاودها نديرها ونزيد نعاود لها لهم. نضيف les épices هذوك اللي قلت لكم كذا، طماطم، نحرك les épices قلت لكم حسب كما تحبوا نتوما، حسب رغبتكم، برك انا تزيدني البنه هكذا. والثوم ما تنساوش الثوم، اللي يحب الثوم يدير الثوم، مليحة تاني تزيد بنن مليح الماكلة، وعندها بزاف فوائد، مليحة للالتهابات هكذا هكذا. دوك راني نشوف راهم يتقلاو مليح. دوك نقص شوية برك للنار ونغطيها ونخليها تطيب على جنب. انا les frites déjà وجدتها خلاص، قليتها، راح من بعد كي يطيبوا هذوما نديرها ونزيد البيض و fromage râpé، تكون الوجبة خلصت هكذا. شوفوا انا ضفت له غير شوية تاع الماء، شوفوا كيفاش طاب خلاص. كي طاب لي ما نحيلوش، ما نخليهش يتنح كاع هاد la sauce. دوك راح نرمي عليه les frites هذيك هكذا، نزيد البيض و fromage râpé هكذا. نكسر البيض، ندير شوية تاع الملح، نزيد شوية تاع فلفل كحل، نخلط هكذا، نروح نضيفه، نفرغ هكذا. فرماج يعني الا حبيتوه كما تحبوا نتوما، لكم الاختيار. حابين تخلوه هكا برك مليحة تاني، الا ماشي متوفر معليش ما ديروش، بصح الا متوفر تضيفوه شوية في الاخر هكذا، شوية برك ما نكثرش. هاك نغلق عليه. دوك تشوفوه في صحن التقديم كيفاش يجي. واحد الجواز ساهل ماهل، ديريه في وقفه. شوفوه بعد ما طاب، شوفوه كيفاش جا هايل معسل بالفرماج بواحد لاصوص رهيب. شوفوا كيفاش جا، ولا اسهل من هذه الاكلة. نقولكم لهنا اللي مازال ما شاركتش تدخل الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ودعمني بالجيم تاني، وديروا لي في تعليقاتكم هكذا تحفزوني للقدام. نقول لكم شهية طيبة، الى فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله، وشكرا.